الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قبل أن نبتدئ شرح هذا الباب، باب الصيام من مختصر العلامة خليل، يجدر بنا أن نشرح المقدمة، وذلك لأن مقدمة الشيخ خليل رحمه الله تعالى اشتملت على مصطلحات الكتاب، فلا يمكن لقارئ أن يستغني عن تلك المقدمة التي ذكر فيها بعض مصطلحاته. لذلك إن شاء الله تعالى في هذه الحصة اليوم سنقوم إن شاء الله تعالى بشرح كتاب بسم الله الرحمن الرحيم. يقول: الفقير المضطر لرحمة ربه، المنكسر خاطره لقلة العمل والتقوى، خليل بن إسحاق المالكي. الحمد لله حمدا يوافي ما تزايد من النعم، والشكر له على ما أولانا من الفضل والكرم. لا أحصي ثناء عليه، هو كما أثنى على نفسه، ونسأله اللطف والإعانة في جميع الأحوال، وحال حلول الإنسان في رمسه. والصلاة والسلام على محمد سيد العرب والعجم، المبعوث لسائر الأمم، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأمته أفضل الأمم. هذه بعض المقدمة التي ذكرها صاحب المختصر الشيخ خليل رحمه الله تعالى في مختصره، ونحن إن شاء الله تعالى سنقتصر في هذا الدرس على هذه الجمل، وسنتبعها إن شاء الله تعالى بشرح للجمل التي ستأتي فيما بعد إن شاء الله تعالى. ابتدأ صاحب الماتن بالبسملة، فقال: بسم الله الرحمن الرحيم. الباء هي للاستعانة، والاسم إما من السمو أو من السمة، يعني والمعنى أبتدئ باسم الله الرحمن الرحيم. والله هو لفظ يدل على الذات العلية. الرحمن الرحيم صفتان من صفات الله جل وعلا، والفرق بينهما أن الرحمن هي الرحمة الواسعة، أما الرحيم هي الرحمة الواصلة. قال جل وعلا: الرحمن على العرش استوى، وقال جل وعلا: لكن الرحيم وكان بالمؤمنين رحيما. فهذه الجملة يقال عنها شبه جملة، وعليه فيكون حرف الجار الباء وما بعدها متعلق بمحذوف يقدر بأؤلف أو أبتدئ ببسم الله الرحمن الرحيم. وهذا الابتداء لا شك أنه ابتداء حقيقي، وسيأتي إن شاء الله تعالى أنه ابتدأ بالحمد ابتداء إضافي. وابتدأ المصنف رحمه الله تعالى بالبسملة اقتداء بالكتاب العزيز وبالحديث الذي حسنه بعض أهل العلم: أي كلام يبدأ كلام لا يبدأ ببسم الله فهو أبتر، وفي رواية فهو أجدم. يقول: الفقير المضطر لرحمة ربه، المنكسر خاطره لقلة العمل والتقوى. جاء بالجملة الفعلية التي تفيد التجدد والحدوث، فقال: يقول الفقير المضطر لرحمة ربه. يقول الفقير، يقول الفقير. الفقير فعيل، فهو صفة مشبهة من الفقر، ويعني به شدة الاحتياج، وهذا أخذه من قول الله تعالى: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. فالفقر هو شدة الاحتياج، وقد جاء أيضا في كلام المتأخرين من المتصوفة بمعنى الزهاد، لذلك يقال الفقراء والفقهاء. والفقراء على هذا يكون اسما لمن وصفوا بالزهد في القرون المتأخرة. يقول الفقير يعني المحتاج المضطر، المضطر من الاضطرار، وهو شدة
شدة الحاجة، وأصلها المضطر، فأبدلت التاء طاء لوقوعها بعد أحد حروف الإطباق. وفي اللغة العربية إذا وقعت التاء بعد حروف الإطباق أحد الحروف الإطباق الأربعة فإنها تبدل طاء، مثل كما هنا المضطر، ومثل المضطرب، ومثل ألفاظ أخرى. قوله لرحمة ربه، اللام هنا بمعنى إلى، وجاء بها تخفيفا للنطق. يقول الفقير المضطر إلى رحمة ربه، يعني إلى عفوه ورأفته وكرمه. لرحمة ربه المنكسر خاطره لقلة العمل. المنكسر خاطره، الخاطر المراد به هنا القلب، والأصل في الخاطر هو ما يرد على القلب من الواردات، لكن استعمل في القلب من باب المجاز المرسل. المنكسر قلبه، يعني المنكسر خاطره. والمنكسر عبر بها عن الحزن، والانكسار هو انفصال الشيء المتصل بعضه بعضا، فاستعار الانكسار عن الحزن، فقال المنكسر خاطره لقلة العمل والتقوى. فهذا الحزن الذي جلب على قلبه رحمه الله تعالى أتى نظرا لقلة العمل والتقوى، فاللام للتعليل، لقلة العمل والتقوى. والمراد بالعمل هنا العمل الصالح، لقلة العمل والتقوى. ويكون على هذا معنى التقوى يعني الامتثال، مثل قول الله تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. فيراد بالتقوى الإخلاص، والعمل هو العمل الصالح. وقيل أن المراد هنا بالعمل لقلة العمل هو فعل الطاعات، والتقوى اجتناب المنهيات، كقوله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. فيكون البر هو العمل الصالح، والتقوى هو اجتناب المنهيات ومساخط الله. خليل بن إسحاق المالكي. خليل إما أن يكون عطف بيان أو بدل من الفقير المضطر، أو تكون جملة استئنافية، كأن سائل يسأل: من هذا الذي هو فقير مضطر لرحمة ربه؟ فيأتي الجواب: خليل بن إسحاق المالكي. وخليل على وزن فعيل، وهي صفة مشبهة، وخليل ها هنا هو علم منقول من هذه الصفة المشبهة. ابن إسحاق إما نعت لخليل على تأويل مشتق، يعني خليل المنسوب بالبنوة إلى إسحاق، وإسحاق هذا هو أبوه، وكان على مذهب الحنفية. المالكي يعود على خليل لا على إسحاق، لأن إسحاق كما ذكرنا أنه كان حنفيا. خليل بن إسحاق المالكي يعني الذي قد تمذهب وبحث العلم وتعبد على طريقة تعبد الله سبحانه وتعالى على مذهب مالك في الأصول العامة. خليل بن إسحاق المالكي. ثم قال رحمه الله: الحمد لله حمدا يوافي ما تزايد من النعم. الحمد لله حمدا، الألف واللام هي استغراقية، يعني الحمد كله مستغرق لله، فاللام أيضا يقال فيها أنها لام الاستحقاق، يعني كل المحامد مستحقة لله حمدا يوافي ما تزايد من النعم. والحمد لغة هو الثناء، واصطلاحا هو الثناء بالكلام على الجميل الاختياري. والحمد يذكر أهل العلم أنه على 4 أنواع: حمد قديم لقديم كحمد الله لنفسه، وحمد قديم لحادث كحمد الله لبعض عباده مثل الرسول صلى الله عليه وسلم، وحمد حادث لحادث كحمدنا بعضنا لبعض، وحمد حادث لقديم. وهو المقصود ها هنا الحمد لله حمدا، وحمدا هو مفعول المطلق لفعل محذوف تقديره الحمد لله أحمده حمدا.
فيكون ها هنا جاء المصنف رحمه الله تعالى بالتنويع، فعبر بالجملة الاسمية الحمد لله التي تقتضي الثبوت والاستقرار والاستمرار، فهذه المحامد ثابتة لله. وعبر أيضا بأحمدك أو أحمده حمدا بالجملة التي تقتضي الحدوث والتجدد، فهو يحمد الله سبحانه وتعالى في ليله ونهاره حمدا يوافي، يعني يقابل ما تزايد من النعم. والنعم المقصود بها ما تزايد من إنعام الله سبحانه وتعالى، أو يكون المقصود بالنعم المنعم به ما يوافي ما تزايد من النعم، فهو يحمد الله على ما يقابل هذه النعم التي يسديها الله جل وعلا لنا، والشكر له على ما أولانا من الفضل والكرم. ثم قال والشكر له على ما أولانا، والشكر أيضا يقترب من الحمد، لكن بينهما فرق. فالشكر لغة هو الثناء على الله بالجميل الاختياري، فهو مثل الحمد في اللغة. فالشكر لغة هو الحمد اصطلاحا، لكن الشكر هو الاعتراف باللسان وبالجنان وبالأركان لله سبحانه وتعالى، فيكون الحمد أوسع، وعلى هذا فيكون الحمد أوسع مجالا من الشكر. الشكر أكثر آلة، والحمد يكون على النعمة وعلى غير نعمة. فالله سبحانه نحمده على اتصافه بالصفات الجليلة، ونحمده على ما أولانا به من النعم. أما الشكر فلا يكون إلا مقابل نعمة، والشكر له على ما أولانا من الفضل والكرم. والشكر له على ما أولانا أي ما أعطانا من الفضل والكرم، والفضل هو الزيادة، والكرم هو إعطاء للشيء من غير عوض ومن غير عرض. والفضل والكرم ومعناهما واحد، لا أحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. هنا دفع رحمه الله تعالى ما قد يتوهمه متوهم بأن هذا الحمد وهذا الشكر هو محصور، لأن النعم تقريبا التي عندنا لا يمكن الإنسان أن يحصرها. فإذا حصر الحمد في النعم التي على العبد والتي قد يتوهم أن الإنسان يحصرها، فعلى هذا يكون الثناء محصورا. فقال لا أحصي ثناء عليه، فلأن تلك النعم لا تعد ولا تحصى، لأن الإحصاء هو العد، فكذلك هذا الثناء لا يحصى. قال كما أثنى على نفسه، هذا اقتبسه من حديث النبي صلى الله عليه وسلم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ثم قال رحمه ونسأله يعني نطلب منه، وجاء الفعل بضمير الجمع للمناسبة، لأن الاعتراف بالعجز والتقصير في الحمد والشكر نسبه لنفسه رحمه الله المصنف. أما سؤال الله اللطف والإعانة فعبر بالجمع، لأن الدعاء يتطلب اشتراك المسلمين فيه، فقال ونسألوه اللطف والإعانة. اللطف يعني الرفق بنا في أمورنا، والإعانة هو الإقدار على الطاعة وعلى اجتناب المعاصي في جميع الأحوال، يعني في جميع الأوقات وفي جميع الأمكنة. يقصد بالأحوال أحوال الغنى والفقر والصحة والمرض، وحال حلول الإنسان في رمسه، هذا من عطف الخاص على العام في جميع الأحوال، وذكر حال حلول الإنسان في رمسه يعني في قبره، وذلك لأهمية اللطف والإعانة في هذه الحال، لأن حلول الإنسان في قبره هو البرزخ بين الدنيا والآخرة، فالإنسان في هذه الحالة هو أحوج ما يحتاج إلى أن يلطف به الله سبحانه وتعالى. ثم قال رحمه الله والصلاة والسلام على محمد سيد العرب والعجم. لما أثنى على الله سبحانه وتعالى بما هو أهله، ناسب أن يذكر النبي عليه الصلاة والسلام، لأنه هو الواسطة بين الله وبين عباده في تبليغ الرسالة، فقال والصلاة والسلام على محمد.
الصلاة من الله جل وعلا على نبيه هي النعمة، وهي النعمة له مع التعظيم والتبجيل. والصلاة علينا نحو النبي عليه الصلاة والسلام هي دعاء الله سبحانه وتعالى أن يرفع منزلته. السلام هي الأمان والتحية للرسول عليه الصلاة والسلام. قال على محمد، وعبر بعلى التي تفيد الاستواء، كأن الصلاة، هذه الصلاة وهذا التسليم والأمان كأنه يعم رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال سيد العرب والعجم، والسيد هو الشريف الكامل وهو التقي الفاضل. سيد العرب والعجم، العرب هم من يتكلمون بلغة العرب سجية وملكة، وهم ينقسمون إلى قسمين: إلى عرب عاربة وهم ثمود وعاد والذين كانوا قبل إسماعيل عليه السلام، وإلى عرب مستعربة وهم الذين تعلم منهم إسماعيل عليه السلام اللغة العربية، وقد تعلمها عليه السلام من جرهم. قوله والعجم، العجم هم الذين لا يتكلمون باللغة العربية، فهو سيد العرب والعجم حقا. أنا سيد ولد آدم ولا فخر، كما جاء في الحديث الصحيح عنه صلى الله عليه وسلم. المبعوث لسائر الأمم، المبعوث يعني المرسل لسائر الأمم، يعني لجميع الأمم. فسائر تأتي بمعنى جميع وتأتي بمعنى الباقي، كما يقال سؤر القطة أو سؤر الهرة. المبعوث لسائر يعني لباقي الأمم، أو يقصد به المبعوث لجميع الأمم، فتحتمل هذا وهذا. وعلى آله وأصحابه وأزواجه. يقصد بآله ها هنا هم أقاربه الذين ماتوا على الإيمان. وأصحابه المقصود بهم هم من لازموه عليه الصلاة والسلام وآمنوا به وماتوا على ذلك. وأزواجه يعني نسائه الطاهرات، ويدخل في ذلك سراريه. وذريته، وهم أولاده من فاطمة رضي الله عنها ومن ذرية الحسن والحسين إلى قيام الساعة المؤمنين به. وأمته أفضل الأمم. الأمة تنقسم إلى قسمين، يراد بها إما أمة الإجابة أمة الدعوة، وأراد المصنف رحمه الله بأمته ها هنا أمة الإجابة أفضل الأمم، لقول الله تعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس. والمصنف رحمه الله تعالى ختم بالصلاة والسلام على محمد إلى آخر، اقتداء بكتاب الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، يعني امتثالا لأمر الله له في القرآن الكريم. ولأن النبي عليه الصلاة والسلام كان أيضا يعطف الصلاة على نفسه بالصلاة على آله، وقد ذكرهم الله جل وعلا في كتابه في قوله تعالى: قل ما أسألكم عليه من أجر إلا المودة في القربى وهؤلاء آله. أما أصحابه فقد جاء ذلك في حديث كثيرة، منه قوله عليه الصلاة والسلام: لا تسبوا أصحابي فلو أن أحدكم أنفق مثل جبل أحد أو نصيفه ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. وأزواجه أيضا قد ذكرهم الله جل وعلا في كتابه: وذريته وأمته. هذا تقريبا هذا شطر المقدمة التي ابتدأ بها رحمه الله تعالى، وسنتابع إن شاء الله تعالى تكملة هذه المقدمة في الدرس القادم بحول الله وقوته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.